المعاقين، وإنه المعاقين لهم قيمة بالمجتمع وكثير كبيرة وساعدونا، وكنا مبسوطين كثير، وعددنا وعدد الحضور كثير كبير، وعدد الطلاب اللي على المسرح كمان كثير، وكنا كثير كثير مبسوطين. وصلنا شهرين عم نتدرب بالمسرحية، بس الحمد لله طلعت كثير كثير حلوة والكل انبسط.